نفتح مايكروسوفت فيجوال ستوديو، منفوت نيو بروجي فيجوال سي شارب كونسول ابليكيشن، منسميها مثلا بوليان values ومنعمل اوكي ومنكون حددنا اللوكيشن وين بدنا اياه. اول شغله مثلا اذا بدي اخلق فاريابل من نوع بول، مثلا رح سميها val true، بدي احط فيها true، دغري بياخدها بيعطيني الاوبشن اللي لازم اقدر اشتغل فيها. حط فاصلة منقوط. بدي اخلق مثلا فاريابل تاني بسميها var false، حط فيها مثلا اول ما احط بيكتب لي false. اذا قلت له console dot write line وقلت له اطبع لي بقلبها مثلا مرة var true، خلينا احطها capital letter الحرف الت، مرة var true فاصلة منقوطة ومرة console dot write line حط بقلبها val false وعمل لها تطلع لي مرة الترو مرة الفولس. هيدي بأول حالة إنه أنا عرفتها وحطيت فيها يا ترو يا فولس. طيب إذا قلت أنا مثلا ما بدي إياه هون، إذا أخدت كونديشن مثلا عم بعمل له كونسول، مثلا حطيت int x equal 5 فاصلة منقوطة و init y فيها 10 فاصلة منقوطة، قلت له console dot write line وحطيت بقلبها condition x أكبر من 10، x أكبر من y مثلا، حطيت فاصلة منقوطة وخليني نشوف شو بيعطيني. قال لي false. ليه؟ لأنه إذا بشوف الإكس 5 والإيجريك 10 عم قله الإكس أكبر من 5 عطتني false، يعني أنا جوابي غلط. طيب إذا حطيت بالقلب بتعطيني true، مما بيعني إنه أنا مجرد ما تردلي الشغلة يا true يا false بقدر أعرف إذا كان جوابي صح أو غلط. هيك بستعمل مثلا طريقة البوليان، في مثلا غير بالاكس والواي، في دغري حط الجوابات مثلا هون console دوت رايت لاين وحط بقلبها دغري من هون مثلا 5 او خليني غير الارقام مثلا 7 اصغر من 6، حط فاصلة منقوطة واعملها تعطيني false. اذا رجعت حطيت جواب equal مثلا
false. إذا رجعت حطيت جواب بالقلب true. إذا حطيت اللي تعلمته مثلا different إيه. طيب إذا حطيت 6 false. بهالبساطة في استعمل البوليان.